محمد صلى الله عليه وسلم فخر المشارق والمغارب أحمد هو قدوتي وله المناقب تشهد هو خاتم للأنبياء تعطرت في ذكره الأنفاس ذاك محمد من ذا سأقصد غيره كوسيلة أو أسوة بين الخلائق تقصد أو أبتغي مثلا سواه وأقتدي وبه الفضائل كلها تتجسد هو أول قبل الملائك والثرى هو كوكب هو آية هو فرقد ذاك الشفيع إذا الجحيم تهججت إذا لا مناص ونارها تتوقد ذاك الشفيع إذا الجحيم تهججت إذ لا مناص ونارها تتوقد يوم المعاد إذا سئلت فمن ترى فوق اللسان سوى الحبيب يردد كل الشواهد لو ذكرت ستختفي ومحمد دون الشهود مخلدا من ذا على خلق كريم غيره فالكل